السلام عليكم. اليوم في شيوة الأموال إن شاء الله راح ندير لكم البنيول، يعني وصفة ما كاش اللي ما يحبهاش، نحبوها كامل. والمهم في وصفة البنيول ما عندناش هنا مقادير مضبوطة، هنا نديرو كيما نحبو. المهم انا واش راح ندير في البنيون تاعي، راح ندير هنا استعملت 2 علب تاع le biscuit اللي طحنتو رقيق، طحنوه bien، طحنتوه في الروبو. هنا عندي كمية تاع المكسرات حوالي 150 غرام او 100 غرام. هنا عندي لوز وشوية كاوكاو محمصين وطحنتهم، خلطوهم، يعني هنا ديروا المكسرات اللي حبيتوهم. هنا عندي حوالي مغرف ونص حتى زوج مغارف تاع الكاكاو غربلتو. هنا حنستعمل علبة صغيرة تاع حلوة الترك، وراح نستعمل مارغرين طرية حوالي زوج مغارف كبار معمرين، وراح نستعمل العسيله باش نلم البنيون تاعي. هذا واش فيه. وهنا يعني البنيون تقدري تزيدي واش حبيتي كما قلت لكم. نبدا في الطريقة مباشرة. اذا هذاك le biscuit نديرلو le cacao، اللي ما يحبش ال goût تاع الكاكاو ينحيه، ما يديرش كاكاو تماما، لكن هكا راح يجينا بنين. نزيد له هذوك المكسرات، حلوة الترك نفتتها. فتتها مليح ونخلطها مع البنيون تاعي. بهذه الطريقة.